ان شاء الله معنا فيديو جديد اللي غنهضروا فيها اليوم على البروغراماسيون. غادي نبداو اول فيديو فواحد المجموعه اللي تكون من مجموعه ديال الفيديوهات على لا بروغراماسيون ديال لي ماشين وجي. غادي دونك اول حاجه غادي نبداو بها هي اننا نعرفوا لي كود يعني نعرفوا لي كود الاساسيين. غادي نبداو باول جوج ديال لي كود واللي هما جي 00 و جي 01. شنو هما لي كود ولاش كيصلاح؟ كنديرو هاد الكود جي 00 فاش كنبغيو نعيطو على اللوتي يجي عندنا واحد دابا فاش هاد البياسه ديال يلاه غادي نبداو فليزيون. عندنا هذا هو لوريجين، هذا هو لاكس اكس وهذا هو لاكس زد باش كنعرفو لي كوردوني ديال كاع لي بوين لي كاينين في هادشي. عندنا هاد لي بوين هادي كتكون بعيدة على لابيس، بعيدة على ماكسيموم 5 ديال المليمتر، مينيموم تكون شي 3 ديال المليمتر، المهم ما بين 5 و 2 ديال المليمتر. كنجيو كنعيطو على اللوتي خصو يجي بالزربة لهنا، حنا اصلا معندناش الوقت اللي نديرو اي اوبيراسيون مكنديروش الوقت، دونك خصها هاد اللوتي هادي يجي بالزربة لهنا. باش كنعيطو عليه هو جي 00. هاد لو كود هاد لو كود هو ديال ديبلاسمون رابيد دو لوتي. كنعيطو عليه تنقول ليه ديبلاصي بالزربة لهنايا، تعطيو ليه لي كوردوني ديال هاد لابياس هاي. مثلا هنا باغ اكزومبل تنكتبو جي 00 يعني اجي هنا جي 00 اكس 25 زائد 5، تجي لهاد لو بوين تدير جي 00 وغادي تجي لي كوردوني ديال هاد لو بوين، كنعطيو ليه الاحداثيات ديال هاد لو بوين هذا بالنسبة لهاد النعم اكس و زد. هادي هي لا بوين، هادي هي البوين كنعيطو ليه كيجي لهنا واحد ديبلاسمون رابيد. من بعد عندنا ان اوتر كود، عندنا كود واحد اخر واللي هو جي 01. شنو نقصدو بجي 01؟ هو فاش نقولو اللوتي تحرك من هاد لو بوين هذا حتى لهاد لو بوين هذا جي 01، يعني غادي تيوزينا هاد لابارتي هادي، غاتيوزينا تبدا ليزيناج من هاد لو بوين هذا او توصل لهاد لو بوين هذا غتحبس، هو جي 0. وكنعطيو ليه الاحداثيات ديال هاديك البوين اللي غادي يوصل ليها. باش كنعطيو ليه الاحداثيات ديال البوين الاولى، الاحداثيات ديال البوين اللي بغينا يجي لها في الاخر هي هادي. كنديرو جي 01 اكس 25 هي الاحداثيات ديالها على حسب المعلم هذا اكس 25 زائد ناقص 30. ناقص 30 علاش؟ حيت هذا هو لوريجين، يعني هنا من كيبدا الحساب. الا كنا هنا راه كاين موجب ومن سالب، دونك على حسب المعلم زاد جاتنا ناقص 30. هذه هي الاحداثيات ديال هاد النقطه هادي. كنديرو جي 01 كنعطيو هاد الاحداثيات هادو. هادي اول حاجه. ثاني حاجه عندنا خصك تزيد ديما فما دير جي 01 تزيد عليها لافونس. الا كنتو تفرجتو في الفيديو اللي قبل ديال لي بارامتر دو كود غتكون عرفتو لافونس راه هي اف. دونك كتجي كتكتب هاد الكود هذا وكتزيد حداه هنايا اف وتيكون واحد الرقم. راه ديجا لافونس قلنا كنشوفوها شي طابل على حساب لا ماتيير ديال لابيس وعلى حساب لا ماتيير ديال اللوتي. دونك ديما تبقى تزيد هنا اف. فين تكون عندك جي 01 وتكتب الكود ديالها تزيد اف. ونقطه مهمه، فين ما كتسالي كتكتب شي كود ديال شي بروغرام خصك في الاخر دير بوين فيرغول ضروري باش كتختم بها الاخر ديال البروغرام. دونك غادي نبداو دابا في ثاني كود. غادي نشوفو لي كود الاساسيين، ماشي كاع لي كود الاساسيين غادي نحتاجوهم نعرفو الموفمون يعني الحركه ديال كل كود. دونك غادي نشوفو جي 02 و جي 03. نبداو باول حاجه اللي هي جي 02. جي 02 شنو كيدير لنا اي حركه دايره بحال هاد الشكل هذا. فين تبان لكم شي شكل داير بحال هذا عفوا كان جي 02 وهذا هو جي 03. يعني بحال تنقول واحد مقعر والاخر محدد، واحد كيدير واحد الموفمون بحال هكذا والاخر كيدير موفمون العكس ديالو. دونك عندنا غنشوف كيفاش كتكتب الكود ديال جي 02. جي 02 كتكتب جي 02 احداثيات ديال البوين. مثلا غادي نبداو من هنا، هادي البوين اللي نوصلو ليها دايما في كاع لي كود كنديرو البوين اللي نوصلو ليها، كنديرو هاداك البوين ها هو كنكتبو الاحداثيات ديالو. كنديرو جي 02 كنكتبو الاحداثيات ديالو في اكس وفي زد لي كوردوني ديالو، كنزيدو عليهم في الاخر اخ الغايون. يعني العقد ضروري في ليكزارسيس كيعطيوك ولا في لابيس يقولك هاد الغايون هاد الشعاع ديال هاد القوس هذا عنده واحد الشعاع ديالو. دونك كيتعطى لينا هاداك الشعاع. شنو كنديرو جي 02 شي عندنا داير بحال هكا جي 02 اكس ديال هاد البوين هذا وزد ديال هاد البوين هذا وكنزيدو الغايون. كتكتب قدام ار في الاخر كدير الغايون واش 10 ولا 20
ابخي نشوفو في واحد ليكزومبل. عندنا هادي جي 03 جي 03 قلنا العكس يكون داير بحال هكدا، تكون بحال قلنا نقولو محدد، تكون القوس دايما خارج بحال هكدا، يعني واحد مع عقارب الساعة الاخر عكس عقارب الساعة. دونك عندنا جي 03 حتى هو نفس القضية، نديرو جي 03 تنكتبو لي كوردوني ديال البوان اللي نوصلو لها اكس و زد حدا شي يديرهم، كنزيدو ار اللي هي الغايون. دابا راه مازال متعمقوش ولكن نقولو غير ار اللي هي الشعاع ديال هاد القوس هذا. دابا هادوما لي فونكسيون جي 02 و جي 03. نشوفو ليكزومبل ديال واحد لابياس اللي هو هذا، هاهو كنشوفوهم. قلنا عندنا هذا اللي تيكون خارج بحال هكا كنديرو ليه جي 03، اللي تكون داير بحال هكا تنقولو ليه جي 02. هاهي عندنا هو الاتجاه اللي هنايا، هاهو غادي يبدا من هنا حتى لهنا، عطانا هاد الغايون هاد الشعاع هذا، يعني هاد القوس هذا. هنا عندنا كنديرو لي كوردون ديال هاد لو بوين هذا، وهنا ديما كنديرو لي كوردون ديال البوين اللي كنوصلو ليه اكس و زد وكنزيدو الار. هذا بالنسبه للكود جي 03 وهذا جي 0 وهذا جي 02. يعني فيما تشوف جي 02 جي 03 ولا تبغي دير شي فورم بحال هادي ولا بحال هكا، هاهي هنايا فيما تبغي ديرهم تستعمل اما جي 02 او جي 03. جي 03 شحال ديك تكون خارجه بحال هكا عكس عقارب الساعه، مع عكس عقارب الساعه. جي 02 مع عقارب الساعه تكون بحال هكا. دونك غادي نشوفو دابا تاني حاجه اللي هي بروغراماسيون ابسولو والبروغراماسيون ريلاتيف. وحده عندها في الكود ديالها جي 90 والاخرى الكود ديالها جي 91. بعدا اول حاجه خصنا غادي نبداو حنايا غالبا اللي كنخدمو بها بزاف هي جي 90. دونك ركزو مزيان مع جي 90 خصكم تفهموها وتعرفوا شنو هي جي باش تعرفوا تفرقوا بين جي 90 و جي 91. دونك اول حاجه بدنا نبداو بها هي جي 90. شنو اصلا شنو تنبغيو نقصدو بهاد البروغراماسيون ابسولو؟ صافي دير كيفاش غادي نحسبو. دابا مثلا عندنا هذا ياك هو لوريجين، هو من كنبداو الحساب، هو الاصل ديال كلشي. هنا غادي نبداو الحساب ياك. عندنا لو بوين 1 لو بوين 2 لو بوين 3. كيفاش غادي نحسبو لهم؟ كنجيو عندنا ما بين في اكس مثلا في هو لاكس اكس، هاهو لو بوين 1 شنو هو اكس هو 10. في لو بوين 2 زدنا واحد لا ديستونس زدنا على هادي هي 30. في لو بوين 3 هي 50. كنا كنزيدو هنا ب20 هاهي 10 وزدنا هنا ب20. المهم من الاخر كنجمعو كنشوفو ديما لا ديستونس باش نعاودو نحسبو. كنشوفو لا ديستونس ديال هادي بارابور لهاد الاصل هذا، فهمتيني؟ ديما كنبقاو نشوفو هاد المسافه هادي كلها. مثلا قلتلك عطاني حدا شي ديال نقطه جوج، كتشوف النقطه جوج شحال كتبعد على الاصل في اكس، شحال كتبعد على هاد لوريجين هذا في ايكغيك. يعني كتبقى ديما كتشوف بحال هكا، انت خدام بحال هكا كتشوف من لهنا ومن لهنا، كتشوف ديما هادشي كامل. هاد لا ديستونس هادي كامل هي 30. هي الطريقه العاديه اللي كنا كنخدمو بها قبل، اللي كنخدمو بها في كلشي. هذا بالنسبه لجي 90 ابسولي. دابا غادي نشوفو بالنسبه عندنا هنا في الغولاتيف، هي الكود ديالها هو جي 91. جي 91 ديال الغولاتيف والابسولي جي 90. هنا فين غادي يكون الفرق في الحساب. عندنا هنا مثلا قلنا لو بوين 1 كنشوفوه بارابور لهاد لوريجين هادي كنكتبو 10 على بالنسبه لاكس. لو بوين 2 ما غاديش نشوفو بارابور لهاد لوريجين هذا، غادي نشوفو غير هاد النقطه هادي، يعني نشوفو شحال كيبعد على هاد النقطه ماشي شحال كيبعد على لوريجين. عرفت في جي 90 كنا كنشوفو النقطه جوج شحال كتبعد على لوريجين، المسافه ما بينه وما بين لوريجين. دابا غادي نشوفو غير شحال كيبعد على هاد النقطه. قلنا قبيله هنا كنزيدو ب20، دونك كيبعد على هاد النقطه هادي ب20 بارابور لو بوين 1 كيبعد عليها ب20 ملم. غادي نديرو 20. عاوتاني نشوفو لو بوين 3 ما نشوفوهاش بارابور لو بوين 1، نشوفو لو بوين اللي قبل منها. كل نقطه كناخدو العبار ديالها على حساب النقطه اللي كانت قبل منها. هنا 3 هادي لو بوين 3 كنشوفو عاوتاني شحال لا ديستونس ما بينه وما بين النقطه اللي قبل منها هي 20. دونك هنا غادي مثلا غادي تكون هنا في اكس ديال هاد لو بوين جوج هو 20، عاوتاني هنا اكس هذا هو 20. ماشي بحال لابسولي. دابا نعاود نشوف لابسولي قلنا كنبداو نحسبو من لوريجين، كنشوفو من لوريجين. كانت عندي مثلا لو بوين هذا كنشوفو لو بوين 3 غنشوفو لي كوردوني ديالو في اكس،
قلنا هو 50 هو المجموع ديال هادو كاملين. بالنسبه للغولاتيف لا، غادي نشوفو بالنسبه للنقطه اللي كانت قبل منه شحال كيبعد على النقطه اللي قبل منه اللي هي 20. هادو هما لي كود جي 90 و جي 91. من بعد دابا راه مور هاد ندوز واحد المجموعه ديال لي كود وغادي نقول لكم كل كود فين تيكونوا في البروغرام، يعني لا بارتي ديالهم اللي كيتحطوا فيها في هذاك البروغرام. دابا عندنا في هاد لابارتي هادي اللي غادي نشوفو نهضرو فيها على جوج ديال لي كود عاوتاني اللي هما جي 96 و جي 97. خصنا نعرفو الفرق ما بين جي 96 و جي 97 وشنو الكود اللي غادي يكون مع جي 96. جي 96 مكتخدمش بوحديتها، كتخدم ولكن مع الكود ديالها السيكوريتي باش نكونو متفقين على القضيه. المهم قلنا جي 96 و جي 97. اول حاجه غادي نشوفوها هي جي 97. جي 97 كتكون لا فيتيس كونستونط، دائما تلاحظوها لا فيتيس كونستونط باش كتهبط باش تبقى غادي. دابا المشكل اللي تيكون هو انه فاش تكون كدور هاد لافوش هادي بواحد لا فيتاس ياك ما كتكونش ديال جي 97. مثلا الا ما كانتش جي 97 عقل جي 97 كنت على حسب لا بيس اللي خدام بها. الا ما كانت جي 97 شنو غادي يطرا؟ كل ما كتقرب هاد لوتي هذا تيقرب يوصل لهنا كتزاد لا فيتاس ديال لافوش. دونك عندنا في جي 97 فاش كدير لا ماشين جي 97 كتبقى لا فيتاس كونستون. دونك كيف ما قرب لوتي بعد لوتي نتوما كتلاحظوا لا فيتاس كتولي كونستون. بالنسبه للاخر بالنسبه لجي 96 لا ما كتبقاش لا فيتاس كونستونط كتطلع لا فيتاس. احنا غادي نشوفوا جي 96 هنايا. جي 96 ضروري خصك دير معاه جي 50. جي 50 باش كتليميتي لها لا فيتاس كتخليها تهبط بشويه. يعني دابا الا درتي جي 96 كل ما قرب لوتي قرب يوصل لهنا لللاط شنو كيطرا؟ كتزاد لا فيتاس ديال لافوش. فاش كتزاد لا فيتاس ديال لافوش كيولي سي ريسك على بزاف د الحوايج. عرفتي الا بقات هاد لا بروشيت كدور بواحد لا فيتاس مجهده طرا شي اكسيدون. دونك كنديرو معاه جي 50. جي 50 علاش كنديروها؟ باش كنليميتو فيها الفيتاس ديال لافوش. دابا مثلا نقول لكم كيفاش نكتبوا هاد الكود هذا. كنديرو جي 97 ولا جي 96. نشوف بالنسبه لجي 97 كدير جي 97 كدير حداها اس كدير حداها لا فيتاس دو روتاسيون اس كنقصدو بها لا فيتاس دو روتاسيون. شفنا لا فيتاس دو روتاسيون في الفيديو ديال لي بارامتر دو كوبل هي ان. هاديك ان هنا كتسمى اس. كدير جي 96 ولا جي 97 كدير حداها اس واحد الكود. هادشي راه كامل غادي نعاودو نشوفو ليكزامبل ديال كل حاجه وغادي نعاودو نتفكرو هاد لي كود هادو. قلنا عندنا هنايا ضروري ما كنديرو جي 50. جي 50 علاش؟ غنفسر لكم. مثلا جي 96 دايرين فيها لا فيتاس دو لافوش هي 300 ياك. سيبوزون هذا هبط هاد اللوتي هبط ياك وصل لهنا. فاش غادي يوصل لهنا غادي تزاد لا فيتاس ديال لافوش. فاش كنديرو علاش حنا كنديرو جي 50؟ كنديرو جي 50 باش نقولو الا فات لافوش واحد لا فيتاس حتى مثلا توصل 800 ماكسيموم ديالها. واخا توصل لهنا 800 متر في الفيتاس تكون واصل 800 هي الماكسيموم. دونك يعني واخا تفوت هذيك لا فيتاس ديالها ما يوقعش شي هذيك. حنا دابا نشوفوا واحد الفيديو اللي غادي نشوفوا فيه اكزامبل ديال الا ما كانش هذيك جي 50 باش نعرفوا الاهميه ديال جي 50. دابا جي 50 بحال كتليميتي لا فيتاس ديال جي 96. جي 96 و جي 50 دائما تكونوا ملاصقين. احنا نشوفوا شي اكزامبل ديال شي حاجه وغادي نشوفوا شنو كيطرا الا ما كانش جي 50. هذا هنا اكزامبل هاي جي 96 باديه. هاي لا فاز ديال جي 96 تشوفوا الا ما كانش جي 50. الا ما كانش جي 50 اللي كتليميتي لا فيتاس هانتوما تلاحظوا كل ما غادي كتوصل لهنا كل ما كتطلع لا فيتاس ديال لافوش. كل ما الاخر غادي كيهبط غنشوف شنو غادي يطرا الا ما كانش جي 50 اللي غادي تليميت كطرا شي اكسيد. المهم بالنسبه للجي 20 والجي 21 وحده كنقصدو بها ميتريك وحده البوس ولا يعني اللي غادي نهضروا عليه. الامبيريال شنو هو؟ الامبيريال هو فاش نقولوا مثلا شي حاجه كنعبروها بالبوس ولا كنعبروها بالبي ولا بشي حاجه بحال هكا. الامبيريال قليل فاش غادي نستعملوه. حنا غالبا كنستعملو واللي غادي نخدمو بها نخدمو بالمتريك. المتريك كيفاش كنعبرو بالمليمتر السنتيمتر المتر يعني واحد الوحدات اللي حتى هما معروفين. كاين الامبيريال وكاين المتريك. دونك قلنا الامبيريال هو جي 20 واللي فيه البوس وداكشي
والميتريك هو جي 21. في الفيديو اللي كنا هضرنا غير على لي كود الاساسيين باش تكونوا عارفين كل كود شنو كاين، يعني فاش غادي نوريو لكم ان اكزومبل ديال واحد البروغرام تكون عارف كل كود شنو كاين.